يتحدثون معنا عبر الهاتف لعرض المعاناة التي يعانيها أطفالهم نتيجة المرض، وهم لا حول لهم ولا قوة. ونحاول التخفيف عن تلك المعاناة عبر برنامج دلوفاني الذي يبث عبر راديو بوير FM لتقديم يد العون للأطفال المرضى. نزورهم في منازلهم، نشاهد الواقع، ومن ثم نبدأ العمل معهم يدا بيد لتخفيف الألم. الطفل محمد علي ابن الثالثة نزحت عائلته من دير الزور، فكان مرض محمد عبئا إضافيا لمعاناتهم وفقدانهم مصدر رزقهم. تكفل برنامج دلوفاني الرحمة بإجراء عملية استئصال اللوزات والناميات علّه يخفف بعضا من هموم العائلة ويسهم في حياة طبيعية ومستقرة للطفل محمد. محمد خورشيد طفل آخر ابن الرابعة مصاب بدمور دماغي، فكان برنامج الرحمة السند والرفيق، حيث قدمت له الرحمة أدوية لمدة 3 أشهر مع علاج فيزيائي. أيضا الطفل محمد حسن 7 سنوات من قامشلو يعاني من الصداع النصفي الشقيقة. تكفل برنامج الرحمة بعرضه على الطبيب وتأمين أدوية له لمدة 3 أشهر. قصتنا الأخيرة كانت مع الطفل يحيى سحلول ابن السابعة. أصيبت عائلته بالصدمة عندما اكتشفت أن لديه نقصا في السمع، كل ذلك في ظل تردي الأوضاع التي تعيشها سوريا وفقدانهم لمصدر رزقهم في دمشق ونزوحهم منها إلى قرية السويدية في منطقة ديريك. قام برنامج دلوفاني بتقديم تكاليف تركيب سماعة في الأذن اليسرى ليحيى كي يسترجع بعضا مما افتقده ويعود كأقرانه من الأطفال. برنامج دلوفاني الرحمة مستمر في مد يد المساعدة وتقديم الرعاية الطبية للأطفال المرضى من عمر 1 حتى 12 سنة، كل ذلك بفضل القلوب الرحيمة والأيادي البيضاء.